والجمال، الزراعه، طعام وشراب، اثاث وديكور، النسيج والجلود، يعني جميع المجوهرات واكسسوارات، ثياب واحذيه. المهم جميع الحوايج غتشوف اش من قطاع نتايا، شنو عندك، اسم المقاوله او اسم الشركة ديالك او اسم التعاونية غتحطها هنايا، والمدينة ديالك فين كتواجد. السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم مرة اخرى في قناتكم هلا افاده للافاده والاستفادة. ان شاء الله بحول الله اليوم سوف نتعرف على موضوع جديد اللي هو مهم بالنسبة للتعاونيات والشركات والناس اللي بغات تزيد في المبيعات ديالها. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نشرحوا واحد المنصة اللي هي جديدة، مازال الناس ما عارفاهاش بزاف. اول شرح ديالها واول فيديو اللي غنشرحه هو اليوم اللي هي Moroccan Showroom. هاد المنصة هذه وهي واحد المنصة اللي انك تقدر تحط فيها السلع ديالك، وعندها بزاف ديال يعني بزاف ديال الافادات اللي غادي تفيد الناس اللي عندهم تعاونيات او الشركات ولا اللي عندهم les produits ديالهم انهم بغاو يبيعوهم عبر الخارج، دول الخليج او عبر دول العالم الاخرى. ان شاء الله بحول الله قبل ما يعني نطرقوا لهذا ال showroom او نطرقوا لهذه المنصة هذه او الطريقة ديال التسجيل فيها ويعني وبزاف ديال المعلومات اللي غنهضروا ان شاء الله بحول الله في هذا la vidéo هذا، غادي نعرفوا اولا الناس اللي باغا يعني نقاط مهمة، الناس اللي بغات تزيد في المبيعات ديالها او تزيد في يعني تزيد في المبيعات ديالها يعني بلا ما دير واحد l'effort. اول حاجة وهو خصك تعرف باللي الا بغيتي تزيد في المبيعات خصك يعني تفتح بزاف ديال المتاجر، تعرض فيها المنتوجات ديالك. من بين هذه المتاجر اللي معروفة وهو المتجر المعروف اللي هو Etsy، هو واحد المتجر يعني تقدر انك تبيع فيه المنتوجات ديالك، معروف بزاف كيستعملوه الناس اللي بغاو يبيعوا المنتوجات ديالهم في امريكان، بزاف ديال يعني بزاف ديال الدول. وكذلك كاين واحد الموقع اخر اللي هو Avito. علاش لا انك تفتح فيه حتى هو متجر ديالك وتبيع فيه حتى هو المنتوجات اللي بغيتي تبيع فيه. OK. وكاين عاوتاني كيف ما قلنا كاين Jumia، كذلك Jumia حتى هو علاش لا انك تفتح فيه حتى هو المتجر ديالك باش دير فيه المبيعات. ويعني الا فتحتي بزاف ديال المتاجر في هاد المنصات اللي وريناكم كاملين، زائد هاد المنصة ان شاء الله بحول الله اللي غنشرحوها حاليا اللي هي احسن من هاد المنصات، بحكم ان عندها واحد يعني عندها واحد الميزات، يعني الميزة احسن من هاد الاخرين. OK. احسن حاجة انك ديرها هو انك تفتح كما قلت لكم، تفتح يعني المتاجر كاملين في هاد المنصات هادو، يعني تقدر تجيك جوج مبيعات او ثلاثة، اي يعني بحال كت augmenter la seuil ديال انك او الحظوظ ديالك باش انك تستقبل بزاف ديال الطلبيات المنتوجات ديالك. OK. الموقع اللي هو Moroccan Showroom، وهي كيف ما كتشوفوا منصة رقمية. المهمة ديالها هي كيف ما كتشوفوا هنايا، مهمتنا تسويق المنتجات المغربية في دول الخليج وفي اكثر من 80 دولة حول العالم. OK. اذا قبل ما نطرقوا لهاد سميتو غادي نشوفوا شنو هو هذا المشروع هذا. مشروع Moroccan Showroom هو اول مشروع مغربي يهتم بالتسويق التجاري للمنتوجات المغربية دوليا. يعني هذا وهذا المشروع هذا هو كيسوق المنتوجات ديال الناس اللي في المغرب، يعني الناس اللي عندها المنتوجات، اللي عندها شركات او عندها تعاونيات او عندها منتوج ديالها بغات تسوقه عبر العالم، ويسعى الى تمكين المنتجين المغاربة في تسويق وتصدير منتجاتهم الى دول. يعني كيسهل او عملية ديال التصدير وديال البيع المنتجات ديالك. يعني عندك شي منتوج ديالك، عندك تعاونية، عندك شركة او عندك منتوج ديالك بصفة عامة وبغيتي تسوق ليه في 80 دولة او دول الخليج، هاد ال Moroccan Showroom هي واحد المنصة كتمشي تحط فيها المنتوجات ديالك، وهما كيعطوك واحد الميزات واعرين بزاف بزاف صراحة. من تاسيس الشركة، من تاسيس الشركة مغربية كويتيه، المركز التجاري للتسويق الدولي. يعني هذا هو المركز التجاري للتسويق الدولي، هما اللي كرياو هذا المشروع هذا اللي هو Moroccan Showroom، هذا ال plateforme. كرياو هذا المركز التجاري للتسويق الدولي، منصة الكترونية للتعريف بالمنتجين المغاربة ومنتجاتهم، قاعات لعرض المنتجات المغربيه، قاعة لعرض المنتجات. وهذه من بين الميزات اللي يعني من بين الميزات ديالها. اوكي، فوائد الانخراط من هذا المشروع هذا. هذا المشروع هذا شنو غادي يستافد منه نتايا؟ يستفيد المنخرط في مشروع Moroccan Showroom طيلة مده الاشتراك، يعني طيلة المدة ديال الاشتراك ديالك في هذه المنصة هذه، يعني الطيله ديال الاشتراك ديالك غادي تستافد منهاش؟ من حساب في المنصة الرقمية تشمل ثلاث صفحات تعريفية باللغة العربيه، الفرنسية او الانجليزيه. يعني داك store ديالك غادي يعني غادي يدعموه بواحد الصفحات اللي هو ثلاثه، يعني غادي يولي يطلع باللغة العربية واللغة الفرنسية واللغة الانجليزيه. هذه امكانية عرض عدد لا منتهي من المنتجات في المتجر الرقمي، يعني تقدر تحط فيه حتى 1000 produit، يعني تحط فيه بزاف ديال les produits. يعني كيف ما قلنا هنايا ثلاثة الصفحات، اللغة العربيه، الفرنسية والانجليزيه، يعني ال store ديالك او المتجر ديالك غادي يطلع بهاد ثلاثة اللغات، زائد انك تقدر تحط بزاف ديال المنتجات ديالك في هذه المنصة هذه. ارسال عينات من المنتجات الرئيسية للمنخرط لعرضها في الرف الخاص به في صاله العرض. اوكي، هاد ال Moroccan Showroom عندهم واحد صاله العرض. صاله العرض كاينه فين؟ كاينه في مدينة تماره في المغرب، كاينه في مدينة تماره. كتصيفط لهم ملي كتشترك معاهم، كتصيفط لهم واحد العينة او واحد يعني كيف ما غنقول لكم واحد يعني المنتوجات ديالك، يعني كل produit، كل صنف ديال واحد المنتوج غتصيفط منه يعني عينه وحده. يعني بحال قلتي الزيت ديال الشعر غتصيفط عينه، كريم ديال الوجه غتصيفط عينه، فهمتي؟ وحده وحده كتحطو كتعطيهم، يعني كترسلهم لهاد صاله العرض او لهاد ال showroom اللي عندهم صاله العرض في تماره، كيتحطوا تمايا. عرض معلومات الاتصال في الرف الخاص بالمنخرط لزوار صاله العرض لخلق التواصل المباشر. اوكي، يعني هنايا ملي كتصيفط لهم انت هاد العينات ديال les produits اللي عندك نتايا، كيتحطوا في دوك الرفوف ديال الصاله ديال ديك العرض. ديك الصاله العرض كيجيو ليها الناس اجانب، يعني ها يعني داك الصاله ديال العرض كيجيو ليها ناس اجانب، كيشوفوا المنتوج ديالك. ملي كيشوفوا المنتوج ديالك، هما تيعرضوا معلومات الاتصال بالرف الخاص بالمنخرط، يعني كيحطوا المعلومات. كل رف، بحال قلتي هذا الرف هذا او هذا الركن ديالك، كيحطوا فيه المنتوجات ديالك وكيحطوا واحد العرض المعلومات ديالك ديال الاتصال، يعني السمية ديال السيد، يعني السمية ديال ديك الشركة او السمية ديال ديك التعاونيه، المعلومات ديالها، رقم الهاتف، يعني داك المعلومات كاملين اللي غتعطيهم نتايا. الاستفادة من البرنامج التسويقي السنوي الخاص بالمشروع. غادي تستافد من البرنامج التسويقي، يعني هما كيديروا ال commercialisation ديال، يعني ما كدير انت والو، يعني كلهم هما كيعاونوك بواحد الدرجة ما تصورش. يعني كتصيفط لهم دوك المنتوجات، كتنخرط معاهم، كتستافد من هذا الشيء كامل. هادو هما الفوائد. الاستفادة من البرنامج التسويقي السنوي الخاص بالمشروع، يعني هما كيديروا في هاد Moroccan Showroom ملي كتسجل فيها، هما plateforme كتطلع في محركات البحث، فهمتي؟ يعني اي واحد يقدر انه يقيد شي produit ولا شي حاجة كتطلع نتايا، بحكم انه هما كيديروا التسويق، كيديروا ال SEO ديال هذه المنصة هذه، يعني ال SEO عندهم خطير. يعني غادي ضروري ما غادي تستافد، يعني غادي ال produit ديالك غيجيو مبيعات. الا كان produit زوين وهذا راه غيجيوك مبيعات. اوكي، التواصل المباشر مع الشركات المستورده بدون وساطة او عمولات على عمليات البيع. اوكي، هذه الحاجة هي اللي عجبتني صراحه، يعني هما ما كيبقاوش مكلفين ما كيبقاوش هما Moroccan Showroom يعني ما تيجوش ما بينكم يعني الوساطه، يعني ما تيجيش بينك وبين اللي بغى يشري عندك، يعني الزبون ديالك كيجي ضروري يدي شي عمولة ولا شي حاجه. لا، هو بمجرد انك كتشترك ديك الاشتراك السنوي صافي، كيولي هو يجيب لك ال client، كتفاهم انت معاه شحال ما بغى هو ديال ال quantité كتبيعها ليه، تقدر تبيع بالجمله، تقدر، فهمتي؟ يعني هما كيجيوك غا كيوريوك كيلاقيوكم الناس اللي باغيين يشريو والناس اللي باغيين يبيعوا. اوكي، هاد الحاجة هادو هما الفوائد ديالها. ووسائل وطرق التسويق، هنا كيف ما شفنا يعتمد المركز التجاري للتسويق الدولي IMTC عده طرق وسائل التسويق للمنتجات المغربية حول العالم، وذلك بطرق التاليه: تطوير المنصة الالكترونيه. المنصة الالكترونية هي هذه Moroccan Showroom، راه غنحط لكم ال lien ديالها في ال description. وغادي تدخلوا وغادي دابا حنا غادي نشوفوا، يعني غنعطيكم واحد التعريف شامل ديال هاد Moroccan Showroom. من بعد غادي ندخلوا لل site كاع، غنشرحوا كيفاش الاختراطات او عفوا كيفاش الانخراط في هذا الاشتراك السنوي وشنو هما الباقات اللي كاينين. OK، والتي تحتوي على دليل للمنتجين المغاربه، دليل للمنتجين يعني واحد الدليل، يعني المنتجين المغاربة كاملين، الناس اللي منخرطين غادي تعطى لهم ذاك الدليل. OK، مع عرض منتجاتهم في المتجر الالكتروني، مع العرض يعني غادي المنتجات ديالكم اللي غادي تكريو store ديالكم في هذا ال Moroccan Showroom، غادي تعرضوا المنتجات ديالكم directement في سميتو في هذه المنصة هذه. ارشفت المنصة الالكترونية في محركات البحث، هي كيف ما قلت لكم هي ال SEO، غيلعبوا هما على ال SEO. صفحات المقاولات المنخرطه، يعني الصفحات ديال المقاولات المنخرطه، يعني الناس اللي منخرطين معاهم غادي يخدموا لهم على ال SEO. يعني هذه واحد القضية اللي هذه بعدا، هذه القضية ديال الارشفه، راه صعيب انك تارشف ال store ديالك، يعني واخا تكون انت اصلا عندك site ولا كذا، راه صعيب تارشف الا ما كنتيش عندك مع ال SEO. OK، في نتائج البحث، تنظيم حملات اعلانية للتسويق عبر البريد الالكتروني. واحد الحاجة عاوتاني اللي زوينه، تنظيم حملات اعلانية تسويق عبر، يعني هما غادي يديروا التسويق par email، يعني يبقاو يرسلوا des Gmail او رسائل الكترونية للناس كتستهدف ما يناهز 7000 جهة معينه، يعني 7000 ديال الناس انهم يقدروا الجهات اللي OK الجهات المعنية اللي غادي انهم يكونوا مهتمين بالمنتجات ديالكم. هما كيراسلوهم عاوتاني، كيقولوا لهم اودي راه عندنا منتجات كذا، هذه مغربية وهذه وهذه، تيراسلوهم، تيجيوكم مبيعات من عندهم. OK، 7000 جهة معنيه في الخليج وأكثر من 80 دولة حول العالم، تشمل البعثات والسفارات والمنظمات الأجنبية في المغرب. هادو هما اللي كيترسل لهم، الغرف التجارية والصناعة الدولية، اتحادات الشركات المستوردة في الدول المستهدفة، ما يسمح بالوصول إلى آلاف الشركات المهتمة. OK، يعني هادو كاملين راه يعني اش نقول لك، يعني واحد الناس اللي انهم الا شراو عندكم راه ما غيشريش عندكم بواحد produit ولا ثلاثه، يعني يقدر يشري عندك واحد الكميه، لانك تقدر انك تبيع واحد الكمية اللي صراحة زوينه، تبيع بواحد الثمن زوين وغيسر لك الله ان شاء الله بحول الله. OK، وسائل وطرق التسويق الاخرى عاوتاني هذه، احداث صاله عرض showroom، هذه عاوتاني واحد الطريقة اخرى ديال التسويق. كيف ما قلنا غادي تحت اول حاجة اللي شرحناها اللي هي التسويق الالكتروني، دليل المنتجين كذا، يعني غادي دير المتجر ديالك وغادي تارشف في محركات البحث، وغادي يديروا عاوتاني التسويق ديال البريد الالكتروني. وحاجه عاوتاني ثالثة وهي ال showroom مكونة من رفوف، احداث صاله عرض مكونة من رفوف مخصصة لعرض منتجات المنخرطين. هي هذه القضية اللي قلت لكم، كيف ما شفتوا هذا ال showroom هذا اللي هو هذا واحد الصاله غيتحطوا فيه بزاف ديال المنتجات. هاد المنتجات هادو اللي غيتحطوا هنا هما الناس اللي مشاركين، الناس اللي دايرين الاشتراك السنوي مع ال showroom، غادي تحطوا المنتجات ديالهم. كيف ما قلنا تحط المنتجات ديالك على سبيل المثال هنايا، وغادي تحط عاوتاني المعلومات ديالك ديال الاتصال اللي فيها ال Gmail، النمرة ديال الهاتف، الواتساب، الموقع ديالك الرئيسي. OK، هنا يعني ها هي مخصصة لعرض منتجات المنخرطين والمتواجده بالمقر التجاري، ها هي بمدينة تمارا. يعني هنا غيقدروا يجيو الناس اجانب او الناس اللي بغات تشري بالجمله، يعني الشركات اللي برا ولا بغات تشري السلع المغربية ما كتبقاش تمشي تقلب، كتجي direct لهاد مدينة تماره، كتجي صاله العرض ال showroom، كتشوف المنتوجات، المنتوج اللي عجبها في الثمن وعجبها يعني الناس غادي تكون منافسه فاش في الثمن، في الشكل ديال المنتج، في ال produit نيت. يعني نتوما خصكم تلعبوا على ال produit ديالكم باش انكم تقدروا تبيعوا. OK، دعوه السفارات والغرف التجارية الاجنبية بالمغرب ورجال الاعمال والمستوردين لتنظيم زيارات خاصة لصاله العرض. يعني هما كيديروا الدعوات لهاد الناس هادو، الغرف التجارية الاجنبيه، يعني الناس اللي عندهم غرف تجارية اجنبية في حول العالم، والمستوردين، يعني الناس بزاف، يعني هاد الناس هادو راه يقدروا يشريو عندكم كميات كبيره. المشاركة في المعارض التجارية الدولية بالمغرب ودول الخليج للترويج لمشروع Moroccan Showroom ومن خلاله التعريف بالمنخرطين ومنتجاتهم. يعني هنا هاد الصاله ديال ال showroom حتى هي غادي تجيب لك مبيعات صراحه. يعني هاد كيف ما قلنا هاد. هذا ال showroom، هذا الموقع هذا صراحة موقع رائع، يعني يكفي انك تشترك واحد الاشتراك سنوي. OK، غادي قبل ما نمشيو نطرقوا للموقع ونعرفوا كيفاش شنو هما الحوايج الاخرى اللي في الموقع وكيفية الاشتراك كيفاش، غادي نشوفوا الشركاء ديال هنا ديال هذا ال showroom، هاد ال showroom هذا الموقع. الشركاء ديالهم هما هادو كيف ما كتشوفوا: Made in Morocco، المركز المغربي لتاهيل التعاونيات، راجي ويب. OK، هادو هما الشركاء، يعني واحد ال projet اللي هو كبير صراحه، من محد في هاد الشركاء هادو راه معروفين في المغرب. راه يعني هاد الشيء راه كيبين لك بلي هذا ال projet هذا راه projet واعر صراحه. كان يعني كنطلب من الناس اللي عندهم التعاونيات والشركات والناس اللي عندهم produit ات زوينين وهذه، والناس اللي عندهم produit ات كيف ما كانوا، خصهم يكونوا غا تعاونيات او شركات، انهم يقدروا يستافدوا من هاد ال showroom هذا او هاد ال site هذا. صراحة site رائع. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.